المزمور 48. الرب عظيم ويستاهل الحمد في مدينة إلهنا، الجبل ديالو المقدس. جبل عالي وزوين هو الفرحة د الأرض كلها. جبل صهيون في الحدود الشمال هو مدينة الملك العظيم. الله في القصورة ديالها معروف باللي هو اللي كيحميها. ها هما الملوك تجمعوا وجايين مع بعضياتهم، غير شافوها تعجبوا تخلعوا وهما يهربوا. شداتهم الرعدة تما ولجع بحال المرأة اللي كتولد. هلكتيهم كيما كتدير ريح الشرقي للسفينات ديال ترشيش. داكشي اللي سمعناه ها حنا شفناه في مدينة الرب القادر على كل شيء، مدينة الإله ديالنا. الله غيثبتها على الدوام. في وسط بيتك المقدس يا الله تفكرنا الرحمة ديالك. تسبيح ليك يا الله بحال الاسم ديالك وصل لكاع الدنيا. يدك اليمنى كتفيض بالحق. غيفرح جبل صهيون ومدون يهوذا غيفرحوا على ود حكامك. تمشاو في صهيون ودوروا عليها وحسبوا بروجها. شوفوا مزيان السوار ديالها وتمعنوا في قصورها باش تخبروا الجيل اللي جاي، حيت الله هو الإله ديالنا ديما وعلى الدوام، هو اللي غيقودنا حتى الاخر ديامنا.